راه هزوا مرة في الاول صافي سوينا قرا سيري تيزي وزو عندي تربح la JSK تربح. مازال ال match retour، معنا تولي l'ambiance، les supporters. تولي غاشا تصفغر parce que مازال ال match retour، la qualification راه assurée معنا par rapport هذا الماتش دا الحاج العادي. لا صفراحا même la JSK تخمم très bon match الساقال extérieur. Supporters. الصغر ما TV، abonnez-vous قلا سيري بديت التلفزيون تولي في la qualification، تولي الغاشي ديالي ال moment de match ندي مدينة تموت الغاشي يوك c'était le monde branché الماتش كي ما تسيري بدون تصفغنت. voilà، كي c'est tout le monde qui supporte la JSK اما un peu partout ديك ماتش القضايا ما دي فكايات دي فوكيرات دي بومارداس دي برج براج دي سطيفي دزاير سومثا. voilà، نيس فرحان ربح la JSK ما تعدى على واحد شانكيرو شراتي كي تقعدنا وثف وقلت نرجع رجار هذه ذرار. اثنين ذك انا مش طاحة supporters la JSK. Camionneurs, les tracteurs. خاطر.